اجيو معايا نحضروا طاجين ديال القوق والجلبانه بطريقة سهله، كيجي لذيذ بزاف. غادي نحتاجوا ليه ربع كاس ديال زيت الزيتون، قطع ديال اللحم على حساب اللي متوفر عندكم، والقليل من الملح. هنا كنقليهم مزيان باش ما ياخذوش مني وقت كثير في الطياب. غادي نضيفوا لهم بصله تكون مشلضه رقيقه، غيتقلاو مزيان، وغادي نضيفوا لهم التوابل: معلقه سكنجبير، معلقه ديال الثومه، معلقه العطريه ديال اللحم، معلقه ديال الخرقوم، معلقه ديال البزار، معلقه ديال القرفه، معلقه ديال المعدنوس مجفف، ومعلقة ديال الشحمه تكون دايبه، معلقه ديال اللب ديال الحامض، وما نساوش معلقه ديال السمن. هنا كنضيف القوق ديالي، وفي الوسط ديالو كنضيف الجلبانه، وكندير نصف كاس ديال الماء. من بعد ما طاب لي الطاجين كنزينو بالحامض مصير والزيتون، وانتم كيبقى لكم الاختيار. كنتمنى وصفتنا اليوم تكون.